اعرف وين تحط كراعك، اعرف وين تحط كراعك، الا صبعك في الاول باعك. اعرف وين تحط كراعك، اعرف واختار اللي نيته للوطن، للوطن عمار وخلك من طاري السمسار، تندم نين تعض صباعك. اعرف وين تحط كراعك. رحيل أبكى وأحزن سكان هذه المدينة التي نام سكانها على خبر وفاة شاعرها المهدي جعفر المعروف بشاعر الميناء، الذي ودعها تاركا وراءه رصيدا مليئا بكلماته وأشعاره البسيطة التي كانت دائما قريبة من قلوبنا. سوق 11 أيام زمان، دكان مقابل دكان، بويا وعاني بدري شور مقهى الوداني، نوصل قبل ولاد جيراني عالسعلة بنجري شرهان، تقى الحلاق سي سويلم طبعه حماق، شفرة موسى ما تنطاق، سر جلد ومروي بدهان، عيسى المسماري عند اللي قالوا متواري، دحي ملون من الهواري، كوانين ومش سيبان، فرع الززارة بالحاج ونجم وصفارة، عصيبينا وزقلام سدارة، وفضل الله وجارة غيظان، دكر رجب وين تخش تقول عجب، هريسة ومصير ورطب وخضرة عند أشكال ألوان. إذن انطفأ نور الصبري كما وصف رفاق الفقيد. رحل شاعر الميناء، ذلك اللقب الذي رسم في قلوبنا البسمة وحب الوطن، فقد عاش وحيدا ورحل وحيدا. شبكة ظلك الإلكترونية، ظلك دائما معك.